يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيسير. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. والله بصير بما تعملون. والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد.
تكون لنا عيدا رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها أخرج منها